أهلا وسهلا. ما تواخذيني حبيبتي، انجبرت اتأخر، صار شيء أخرني. هاي الشغلات ما بتخلص. بصراحة مراد أنا كتير متضايقة، بس ماني متضايقة منك. احكي لي شو صاير؟ النائب العام أخلى سبيل متى أيمار. ايه وين الغريب بالقصة؟ دخيل الله، شو هي لعبة أولاد؟ أركان بيكون إيده اليمين، إذا كان أركان بالسجن ليش معلمه بده يكون برا؟ بالنسبة لموضوع أركان في شي ما عم أفهمه. مثل شو؟ ليش حاول إنه ينقذ رعد؟ يا ترى ليش ما تركه يبلع السم؟ ما عم تصلني الفكرة. ناطرة حدا شي؟ إذا كان المدعي العام رح أعرف كيف حاكي، وصدقني رح فجر غضب اليوم كله فيه، وأكيد أنا ماني ناطرة حدا. ليلى تركمان؟ أنا. ممكن توقعي لي هون؟ يسلموا إيديك. شكرا لك. قديشك رجال رومانسي. حضرتك بعت لي حوض ورد وانت بتعرف اني متوترة كتير. امتى لحقت توصي عليه؟ حلو كتير. إذا عملت هالشي مشان تطير لي عقلي فطيرت لي عقلي. أنا ما بعتت ورد. طبعا، وكاتب عليها كمان. مع أملي إنك تسامحيني. متى أيمار؟ هو معصبة من الزلمة. قليل الحيا ما بيخجل من حاله. بدي ورجيه لهالحقير هو ورداته. لك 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 وقفي. ولو شبنا الوردات حلوين، شو دخلهم؟ والله الزلمة معه حق. أنا لا ببعت لك ورد ولا باخدك مشوار ولا حتى بجيب لك هدية. شوفي هو قديش لطيف. إذا هالشي بخليك تغار فرح انبسط بوردات هذا الزلمة البشع. أنا ما بغار من الكذب. طيب بالأصل ما بتغار؟ أحيانا بغار بس بخبيه. مراد؟ لك أنا كيف بلعته لهذا الطعام؟ كيف بلعته؟ شو صار مراد؟ شو القصة؟ مراد شو عم بيصير؟ قلي، ما بدك تشرح لي؟ بالأول بدي أقوم غسل وشي، خليني صحصح شوي. شو على الفاضي مدير مشفى بدك تفتح ترمك غصب عنك. لك حسني شو عم تعمل له؟ عليه وزعلان معلم. عفوا بدك ما تؤاخذني، ما قدرت استقبلكم من تحت. في شيء بايده. بلع سم. مين سمم القاتل؟ مراد، تليفونك عم بيرن. لك رد بقى خلصني. حبيبي انت اتصلت فيني؟ كنت عند مريض وما قدرت جاوب عليك. مع مين عم بحكي؟ يمكن اتصلت بالغلط، أنا آسفة. رن تليفونك، ناديت لك ما سمعت وسكر لحاله. جاي على بالي افطر على السريع. صبي لي انت الشاي وانا رح اغير ثيابي. اي نورا، رح نبلش بالعملية. أنا جوعان كتير. مين المتصل؟ حكيت معه شي؟ هذا كارا. وقت اللي سمع صوتك ما قدر يحكي. مانك مسجل رقمه؟ لو حاطط اسمه كنت قلت له ناطرتك بالمحكمة لأبعتك على السجن. كل يوم بيغير رقمه. أنا بعد تامن رقم بطلت سجل رقمه. الفطور كتير طيب، يسلموا. صحة وهنا.